قلبي ساكن عقلي ساكن روح الروح هو. اي نحكي المنطق، نحكي لكل شيء. راجلين كل حنين وعمري وانا مجروح الساكن. يبغيني راجلك يعشقني انا، اي دلالي اي بجروح ساكن. قلبي ساكن عقلي ساكن روح الروح اني، دلالي بجواني. نديرها لي هو حبي ناسي واهلي بشوفك وين اروح. برموش العين والفي الزين والفي الزين مالك كل حنين وعمري ولي مجروح. انا مقوضة بسبوس عاشق بسة ويدلع بسبوسة، بسبوس عاشق بسة ويدلع بسبوسة، يلحقها من بيت البيت ويقولها اعطيني بوسة. حوجي انا مقوضة مياو مياو مياو. انتوما تبغوا تضربوني تفونجي عليا على البسة. يا ما تقتلنيش حوجي انا موتو موتو. كنت مسميك الحوتة كي تشوفوا الحومة ساكتة عرفوا البرينات فايتة. عشق فيكم الموتى صاي ما وليش نبغيك، عشقك ديته موتى. يا je t'en supplie تجاه ربي حسيبي. نروح للحومة نلبس من طفي نار الكيان combat، نروح للحومة نلبس mini combat، ايه ونوضها ثورة. نحسب نيتي شوفوك انتي كي تكمليها باش تلقى قداوتي. نوضها قرة، ايه لو كان يخدع فيا نجيب la gendarmerie، لو كان يخدع فيا نجيب la بوليسية. اوه عقونة وا بهلولة وا انا مقوضة وش كان وا نديه لداري نبلع لك 7 jours، نديه لداري نديرها les menottes و contre على les jaloux. حوجيانا vas-y هضروا عليا vas-y. ايه راتي نبروفوكي تخلع عيناني، راتي نبروفوكي. ايه حوس عليا عينيا، حوس عليا عينيا. نموت على صاحبي غاشي باريس وباريس. هيا سعيد بسباسة ناس الحراش عاصمة العاصمة أمين مريولة. هيا فريد طيارة أمين لاطاي صفيان كفونة. اي نحكي المنطق نحكي لكل شيء. راجلك يبغيني راجلك يعشقني، اي دلالي اي بجواني، دلالي بجواني. نديرها لي توا كل شيء n'importe quoi. تهضرني وانايا ça fait longtemps قاعده célibataire، هي en couple وفي الدراري وفي دارها وفي كل شيء ومريحه وعندها ولاباس وكل شيء، يجيب لها ويديرها ويعملها وهي تحب تدبز معاه. زرقني عينيا مازالني نبغي نموت عليه حوجي انا. voilà هادوما اللي يديروا هكا d'accord حاصل هما يهضروني الهم تاعهم. انا célibataire مقوضه في راسي. voilà حوجي انا. C'est pour ça que je comprends pas. والله je comprends pas. Des gens, des couples comme ça, يقولوا بعد يعملوا روحهم femmes battues. هذا ضربني حقرني. Après tu vois ضربها حقرها قتلها وزعما وهي قتلت معاه ودبز معاه وتحب تشوفها comme les chiffons par terre, comme les serpillières. وانا كاع même شفتهم قدامي ما نقدرش intervenir, ما نقدرش نجي نفوت في النص، نخاف تقول اه سرق لي عينيا مازالني نبغي هاو جي انا داني في l'hôpital. Oui, داك في l'hôpital ودار لك كل شيء وديتي له الحقره وديتو هذيك راكي قاعده عنده، راكي تولي عنده à chaque fois، صح ولا لا؟ بصح انا ما نفهمش زعما après كيقولوا انا ما نحبش مرا يحقر ما نحبش الراجل يحقر مرا. OK, ما تحبوش، ما تعرفوش كانوا الشيرات يحبوا الحقره، يحبوا الضرب، يحبوا يزرقوا عينيها ويزرقها partout، يزرقها هكا هي parce que هي مسمومه، هي تغير، غيره غيره تقتلو. هو يجي يخزر هكا تقتلو من الغيره، تقتلو، تحبسو، تقتلو في الدار. هو ينماغ ينماغ، هو يمشي قوة après هو c'est normal كاع يعملها هكا ويضربها ويقتلها. حوشي انا والله اقسم بالله انا moi j'en ai marre. هادوما اللي يديروا روحهم سرقني عينيا مازالني نبغي. Oui, مازالك تبغي حوجي انا يا اختي. يلا روحي في الشيخ ديري له. انا ما انا خاطيني سحور وانت ما تعرفش l'amour. والله il est malade هذا، والله عنده un problème هذا في راسو، un problème. حي عليا. Ferme la bouche, ouvre les yeux. حوجي انا. Il est malade, il est malade, il est malade. Il est malade, il est malade, il est malade. Il est malade, il est malade, il est malade. Problème, problème, حي عليا.